يا صباح النور على احلى بنات متتبعات لنزيهه. كيف حالكم؟ بخير؟ الامور مزيانه؟ ايوا اختي، فين مصيفين هذا العام؟ انا هذا العام كيف كل عام غادي نخرج، bien sûr غادي نخرج من المغرب. غادي تكتشفوا معايا اين دولة سنروح لها مع الاطفال، ضروري، d'accord البنات؟ ولكن اختي عطوني حل، عرفتوا ما يمكنش العدد ديال النمل اللي عندي هنايا في هاد الدار هادي، c'est impossible. اختي، عندكم شي حل للنمل؟ غنخلي لكم واحد ال case هنايا، شي حل النمل، الله يجازيكم بخير. شفت واحد ال reel، واحد اختنا قالت لك تهضري معاه، قالت لكم راه يمشي، تقول ليه، ماشي تقول ليه ها العار عطيني ابتسام. وقالت لك النمل كيجي من الحسد ومن العين، si c'est vrai je sais pas، ما عرفتش. قالت لك كتهضري معاه وتقولي ليه خرج من هاد الدار ولا ما نعرف واش، نبقى تابعه كل نملة نقول له خرج. ايوا يا اختي، قالت لك قولي ليهم خرجوا عليا من هاد الدار، ماشي قالت لي خرجوا عليا، قالتها بواحد الطريقة زوينه، ما عقلتش شنو قالت. ولكن اختي كيف اعمل ذلك؟ je crois pas trop moi انا هاد القضية هادي. المهم عندكم شي حل اختي كتبوها لي في السطوريه اللي قبل هادي، d'accord؟ وكومونديت واحد جوج برودويات من جوميا، غادي نجربهم حتى همايا، لان c'est trop، j'ai jamais vu ça. زعما النمل بهاد مش يعني كيكونوا شي بلايص تيخرجوا منهم، منين جاو الله اعلم، d'accord؟ غادي نجرب البرودويات اللي كومونديت ونرد عليكم الخبار. من نتوما لا عندكم شي astuce، شي produit، واخا يكون ال produit في فرنسا وفي اي بلاصة نجيبو، d'accord؟ غير نتوما كتبوها ليا، لان ما يمكنش عدد ديال النمل ما شاء الله incroyable، d'accord؟ insupportable insupportable. Voilà، هادشي من هاد الجهة هادي. ما عرفتش نهضر معكم في هاد الموضوع. الموضوع اللي بغيت نهضر معكم فيه هي هاد الطبلة هادي. هاد الطبلة ما شاء الله كتهز 10 ديال الناس، صراحة عجباتني، زوينه. قبل ما نسكن فكرت انها غتجي هنايا هاد البلاصة هادي، ولكن باللي كومونديت les chaises هما en cours غيجيوني ان شاء الله، غادي تعمر ليا البلاصه، غادي تعمر ليا البلاصه. ولاحظت باننا كنا كنرتاحوا لل sous-sol، يعني كنرتاحوا نجلسوا في ال sous-sol، يعني هنا تقريبا كيبقى خاوي، هنا كيبقى خاوي، سبحان الله. يعني je comprends علاش الناس بلي كيكبروا كيبيعوا الفيلات ديالهم وكيشريو الشقه، لان بلي كيمشيو الدراري déjà نيت معاهم دابا ils sont plus dans leur chambre، واش فهمتوني؟ اشنو فكرت؟ فكرت هاد الطبلة هادي غادي نهبطها لل sous-sol، وهذيك اللي عندي في ال sous-sol غادي نبيعها ان شاء الله. هذيك راه شريتها ب 1100 اورو، يعني 1,020,000 ريال باش شريتها، وغندير لكم ليها un bon prix، ولكن تيجيوني les chaises، لانني فكرت هذه غادي نرحلها لتحت، وهنايا غنخليه بحال هكا خاوي، d'accord؟ نخليه خاوي. البنات، قولوا لي كيف جاكم décoration اللي خديت. يعني هنا كان عندي خاوي، زدتو simple، كاين لا ورود لا دوك الالوان الفاقعه لا والو. ال tapis قلتوا لي نازيه بدليها بالباج، حتى كتبت ناخذ الباج وهي تدور ليا في الخوا، قلت كلشي باج غندير حتى هنا باج. Non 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 non، درت هذا، ولكن c'est pas grave، ال tapis راه ممكن نبدلها، ماشي مشكل. دابا عطيوني رايكم اختي في les décorations اللي درت. حتى هنا كيشحال je crois pas. لو في رد الكان شوي شوي. وين كيشعلوا هادو؟ Voilà. نريد الحقيقة عن مشتاق. كي جاوكم les décorations البنات؟ هي الاولى، تسناو من كيخرج. انا معاك بالله والشرع، انا معاك بالله والشرع اختي النملة، اني معاك بالله والشرع. حتى هنايا شوفي، انا معاك بالله والشرع، اخرجي من بيتي امنه مامونه، لا احب ان اوديك. C'est la vérité، والله ça me fait mal. زعما انني فين كاين لتحت، كاين واحد البلاصة لتحت، تسنى. هنايا انا معاك بالله والشرع. ياك من هنايا كيخرج النمل. ها هو يا regardez-moi، شوف، شفتوا؟ انا معاكم بالله والشرع، اخرجوا من بيتي. ولا كاين في العود، je sais pas كيكون بالضبط في البلاصة اللي فيها العود. انا غنبارطاجي معكم البنات شنو قالوا لي. انا معكم بالله وبالشرع. Voilà، هاني هاد البنت هادي. قالت كتبات الدواء من بريكوما، يعني تمشي لبريكوما وتقولي لهم عطيوني الدواء. انا صراحة كنتمنى يمشي حبيا، والله كنتمنى يمشي حبيا مسكين. هاد القرنفل المطحون تردد عندي بزاف في الاجوبه، راه تبارك الله راكم كتجاوبوا. البنات اللي باغيين الحل حيت راه متبعيني اللي عندهم هاد المشكل هذا، انا غادي نعطيكم كاع الحلول، واخا ما نكومونطيش chaque جواب، ولكن راه انا عارف اني كنسجل لكم الاجوبة ونحط لكم، وبقاو ديروا pause على الشاشة وتبقاو تشوفوا الاجوبة شنو قالوا البنات. هاد القرنفل المطحون غادي نجربها لان بزاف منكم كتبتوها. هاد البنت قالت جيبي الناس اللي كيرشوا الدواء ويرشوا لك الجرده والفيلا كامله. والله اختي حتى جربت كل الوصفات وحتى الكلام مع النمل. صراحة جات علينا واحد المرة واحد الواحد قال لك هو كيدير هاد الشيء، ولكن moi j'ai pas fait confiance ندخل واحد ما تنعرفوش. هادي de un. ثاني عندي كومي، عندي ديك مشيشه، خفت عاد يرشوه وتمشي تاكل شي حاجة وتودع. ناري البنات غادي يمرضوا ليا، ما نكذبش عليكم. هادي de deux. لا بغيت ندير هاد القضية ما خاصش يكون المش في الدار وخاص سميتو. de trois اللي مهمة بزاف وكنسطر عليها، في مراكش كاين بزاف les arnaques وبغيناهم يجفوا لينا عاد الدار، طلبوا منا 180 الف ريال عاد الدار، داروا لنا ثمن خيالي 9000 درهم، الثاني 6000 درهم، الثالث دار ليا 5000 درهم، عقب ساليت معاه غير ب 70 الف ريال بلي ما خدمش ليا، ما دار ليا خدمه، حاجة ما دارها ليا. يعني الا بغيت نجيب شي واحد يرش ليا الدار اجيو تضحكوا على les devis اللي غيديروا ليا ال devis ديال الامريكان، اش فهمتوني؟ هذه اول مرة نسمعها، لانني راه منيمت وانا كنقلب شي حل النمل. الزنجلان دقه بطلة مجرباه. واش عمرك شفتي شي نمل في شي مخبازه واخا عندهم السكر والعسل؟ ابدا. علاش؟ حيت كاين الزنجلان. والزنجلان كي ندير ليه اختي؟ ندقو ندردرو حداه ولا كيفاش؟ هذه حتى هي زوينة طبيعية مزيانه. اش ندير ليه الزنجلان؟ عافاك جاوبيني في جواب، بحال بتعاودي تكتبي جواب وقولي انا مولات الزنجلان ها كديري ليه. واش غير نحطو هكاك ولا ندقو ولا ندردرو ولا كيفاش؟ لك جزيل الشكر وجزاك الله عنا وعن البنات اللي كيقلبوا على حل خيره. هاد البنت كتبت ليا كيجيك من الحساد والعين، قل اعوذ برب الفلق. وواحد وبنات اخرين كتبوا لي النمر راه رزق. ايوا انا غادي ناخذ الجواب الثاني انه رزق، نفضل نامن بهذه القضيه. شوفوا واحد الحاجة غنعطيها لكم البنات، ديروها حلقة في ودنيكم. حاولي ما امكن تدخلي لدماغك غير الحاجة الزوينه. راه هاد القضية هاد ال message اللي كتبت البنت راه c'est vrai، راه كاين اختي، راه كنشوفوهم بعينينا، الحسد والعين تنشوفهم بعيني، d'accord، je sais، je le vois، d'accord. ولكن حاولوا ما امكن تدخلوا غير الحوايج الايجابية للدماغ ديالكم. والله الا راه اقداركم تاخذ من افواهكم، vraiment ديما فكري بحاجة زوينه. كاين اللي كتبقى النهار وما طال هي ما عندي زهر، ما هادي ما غنجح في هادي، ما كنعرف ندير هادي، اللي ما صافي automatiquement ما غتطفري من حتى شي حاجه. بزاف الحوايج انا وصلت ليها كنت غير كنقولها من زمان، يعني ما عارفاش انا كاع هادشي ديال. واش تي اختي هاد ال produit هادي البارح كنت بغيت نكوموندي وحاج كاع كومونديت جوج ديال البشيبشيت دايرين فيهم الناس اللي خداوهم زوينين. on verra bien، je vais les tester. الا ما عنديش حل غادي نجربهم. وهذا بالضبط حتى هو بان ليا ما كومونديتوش، باش ما نكذبش على الله ما كومونديت جوج ديال الانواع ديال البشيبشيت، قلت راهم كبار غيهزوها، هادي بانت ليا صغيرة قلت ما تقدريش ليا، d'accord. mais ما عرفتش واش كتعرفوا شي معلومات على هاد اللعيبة هادي، هاد le produit مزيان ولا والو؟ اختي والو، نتيا تعتقيني به، صحاب فرنسا جايين يجيبوه ليا معاهم، d'accord. عتقيني به اختي. هاد الدواء اشنو سميتو اللي في اكسيون؟ يلا دابا نتسناك كتبي لي message قولي لي ها سميتو باش ندير ليه screen ونرسلو صحاب فرنسا يجيبوه لينا، اختي صحاب الجالية يجيبوه لينا. يلا تلقيني تلقيني اختي تلقيني تلقيني. بنات اللي كيسولوا على البرومو راه مازال كاينه معنا، d'accord، باقا مستمرة معنا حتى الغدا ان شاء الله. Les enfants ما غيدخلوا la piscine. وديما نمشي تخرج يمكن يخرجوا ولادي تخرج حتى هي معاهم. البنات راه مازال عندنا البرومو مستمرة معنا ان شاء الله اليوم وغدا. اللي بغات دوز la commande ديالها دوزها، واللي بغات تاخذ من المحلات تمشي للمحلات، d'accord. البنات واحد البنت قالت لي ديري هادوك علاش تقعدوا، c'est vrai راه عرفتي تيدور، ولكن راني حطاهم عند هذاك السيد اللي غيدير ليا الصالون المغربي، خدا ليا العبار غيدير ليا حتى هنا ان شاء الله، غنشاركها معكم une fois تجي. صافي البنات. وكاين التراب هنا، كاين التراب احمر، vraiment كاين التراب احمر كيطيح. كيجي من برا. البنات، راه كاينه البرومو في جميع les produits. مع كاين شي بنات واش باقا البرومو في السيروم؟ واش باقا البرومو في الكولاجين؟ باقا البرومو في البرودويات كاملين. الكولاجين قرب يتقادى، d'accord؟ ال collagène قرب يتقادى، داكشي علاش profitez-en اليوم وغدا عندكم، d'accord؟ غدا اخر اجل. Voilà، بصحتكم وبراحتكم. نخلي لكم هنايا الواتساب ديال المغرب اللي بغيتو دوزو من الواتساب، ولا بغيتو دوزو عندنا المحلات دوزو عندنا، راه حنا فاتحين حتى 10:30 ديال الليل، d'accord؟ وبالنسبة للمحلات ديالنا راه تلقاو فيهم حتى les bijoux، les produits تاع الشعر، les produits تاع السنينات اللي صفرين، اللي عندهم اللثة ديالهم مريضه، راه عندنا ال extra white راه دايرين لي 100 درهم، d'accord؟ وكاين déodorant، كاين بزاف ديال les produits. الف الف مرحبا بكم. باقا البرومو حتى الغدا، الغدا الحد ان شاء الله اخر اجل. شوفوا، بان لي واحد الراجل، كنا مقارين تما وبان لي واحد الراجل، يا ربي، جايب معاه باكيطات حمراء صفرات، وقلت لحمزة تشهيت هاد الباكيطات اللي هز هاد الراجل. هو يقول لي راه جايبهم من هنايا وحنا نحبسو حداه مشي يجيبهم. عرفتو من الفطور بديت اليس مانسوخ، صراحة بديتو اليوم من الفطور، ما جانيش الجوع. ايوا يا اختي، بانوا لي داك الباكيطات، قلت والو خلينا ناكل غير شوية ديال الباكيط مع جبلي، فيا الجوع نهائي. ويا ماما إلي لابا، شوف شوف شي شرينا الباكيط، مشى هنايا يشرينا الباكيط. وهذا راه ما بعيدش من المحل ديالي، هذا سميتو الفضل، مخبزة الفضل، ال rond-point هنايا المحل ديالي اللي هي الناس اللي كيديروا ال GPS راه تجيبكم حتى المحل ديالي. On est ouvert jusqu'à 10:30 ديال الليل اختي، من 10:30 ديال الصباح حتى 10:30 ديال الليل في قلعة السراغنة وفي مراكش. مرحبا بك، الف مرحبا. تاخدي اليس باغي، كاع les produits sont disponibles، سيندي cosmétique تاع الشعر disponible، déodorant، extra smile. نعاودوا اختي story، نعاودوها باش نشرح لكم مزيان. Ça va؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اول حاجه، كنت في story اللي بحيتها كنت مكحله بالابيض هاد العين وهاد العين لا. دابا قولوا لي واش داكشي جا زوين ولا نحيدو؟ قولوا لي اختي في التعليقات، راه كنقرا التعليقات. هادي de un، de deux البنات، اخر reel جاني فيه 36 الف تعليق. تصوروا 36 الف تعليق، صعيب صعيب باش من 36 الف تعليق نهز 10 ديال الرابحات. ولهذا غنحط لكم reel à 19، غادي ندير السحب غدا live، غدا غندير السحب. غنحط لكم ال reel مع 7، حطوا جوج ديال التعليقات. اللي بغات تشارك في المسابقة دير like لل reel، تكون تابوني عندي فقط، هي تابوني عندي، like لل reel وجوج تعليقات. غدا ان شاء الله ندير لكم السحب مع 7 ديال العشيه، غنحطو مع 7 ديال العشية ديال اليوم. غدا غندير لكم السحب، 10 ديال الربحات غنرسل لهم السيروم. اختي، كاع اللي عندها شي tache، اللي عندها شي tache ديال الكلف، ديال الحماله قديمة وضرها في راسها، تجاعيد الرقاق، عليكم بال sérum. Bien sûr اللي عنده الامكانية تاخذ le collagène لانه كيداوي البشرة ديالو من الداخل، la gamme ديال skin care كامله. وما نساوش l'écran solaire اليس باغي، ضروري ديروا l'écran solaire ديالكم، شي حاجة كترطب au même temps. L'écran solaire اليس باغي مرطبه و même temps كتحمي من الشمس وكتحيد les taches، d'accord؟ البنات، à 19 غنحط لكم هذا ال reel. انا بعدا هذا ال reel هذا عزيز على قلبي وفيه لقطات اللي هما يا مهمين في حياتي، d'accord؟ غادي تفهموا ال reel اش غيكون فيه لقطات اللي هما مهمين في حياتي، ونتمنى انه يعجبكم، غادي يعجبكم. و bien sûr اي reel كنحطو كنكون فرحانة به، وهذا ال reel فرحانة به، غادي نهز منه 10 ديال البنات غدا مع 7. يتحط لي مع 7، غدا مع 7 غنربح 10 ديال البنات. فين ما كنتي في فرنسا، في اسبانيا، ممكن تشاركي. الناس ديال المغرب شاركوا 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 شاركوا. فين ما كنتي في العالم راه نرسل لك، d'accord؟ ال sérum ديال Bon البنات، حطيت لكم ال reel. شوفوا معنا سبايدر مان، قول لهم السلام. سبايدر مان، سبايدر مان، tu parles ou pas؟ مشاو داروا الرياضة وبان لهم واحد السيد جاري كيبيع الصبابط وداكشي، ومشاو قال لك غيشريو الصبابط من عنده. ايوا وشراو عنده des baskets وعطاهم مسكين، عطاهم هذا، عطاهم هذا. Les baskets. لما الماسك راه عنده غير واحد، عطاه لسفيان. Les baskets. هذا واحد كيتعاقر مع سفيان، بقى قال لي جوج baskets، قال لي انا بغيت جوج baskets وما لقيناش ليك. زوين انت هذا، شوف عندك هذا الايرو زوين. Non, non, pour le robot. Pour le robot, robot. Ah, j'ai envie de me mettre, Bravo. j'ai envie de me mettre, maman. À la maison, à la maison، حتى صبنوا. En plus, ça fait à ma taille. Ouais, c'est joli, hein. واو البنات، واش انا كنحلم ولا شنو؟ ال reel حطيتو لكم même pas 5 minutes واصل 30 الف مشاهده واكثر من 1000 تعليق. C'est énorme، يا الله، c'est énorme، ما شاء الله. شكرا لكم بزاف بزاف. غدا ان شاء الله sans faute، sans faute. وانا راكم كتعرفوني، الكلمة ديالي ب1000 رجل. نقول لكم شي حاجة نقولها لكم. غادي نسحب 10 منكم ان شاء الله à 19 demain، 10 ديال الرابحات، والعناوين ديالكم اللي غتعطيو الاسماء باش يترسلوا directement باش توجدوا لكم les commandes فين ما كنتو في العالم اختي، d'accord؟ كنتي في فرنسا غرسلوا لك من فرنسا، اسبانيا، ايطاليا، فين ما كنتي. Les produits Alice Paris mondial، عالميين، international، فين ما كنتي في العالم يوصلوك، d'accord؟ ياك بيضه؟ غنربحوكم غدا ان شاء الله 10 ديال السيرومات. Merci beaucoup beaucoup على الحب لا مشروط ديالكم يا خويتي. Merci beaucoup، merci والله لا ميرسي. ها الصدمة ديالي، شفتوها؟ هذه هي الصدمة ديالي البنات، البنات، البنات. Imaginez، راه من الصباح وانا نقول حمزة وصلنا المليون، وصلنا ل2 المليون، وصلنا ل3 المليون. دابا راه حنا في 3 المليون et quelques، وما دازتش 24 ساعة على ال reel حطيت لكم مع 7 البارح، راني 7 وشي 5 دقائق. شنو قلت لكم؟ قلت لكم غادي نربح 10 ديال البنات. شوف سبحان الله، خمسة ديال البنات غيتزادوا بهاد المناسبة هذه. واو، ما شاء الله، يعني تقريبا غاديين في 4 ديال المليون، même pas نهار، même pas 24 heures. ال reel ضرب تقريبا، ها هو غادي في 3 مليون et quelques، يقدر يوصل من هنا ل7، يقدر يوصل 4 المليون. C'est énorme، c'est ما شاء الله. راه ما نعاودش لكم الاحساس ديالي كيفاش داير، ما نعاودش لكم احساسي، vraiment واو واو. يا اختي، كلمة الشكر قليلة في حقكم. Merci beaucoup، شكرا لكم من القلب. شكرا على الكلمات الزوينة اللي كيجيوني chaque seconde، vraiment chaque seconde كيدخلوني كومونتيرات que زوينين، que زوينين، 99% زوينين. C'est énorme والله. شكرا شكرا من القلب. راه ماشي ساهل. عرفتي شنو هي اختي 3 المليون même pas 24 ساعه؟ راه صعيبة زعما. راه انا راه اول مرة نديرها، راه في شكال جاتني والله الا. هذا ان دل وانما يدل على الحب ديالكم ليا، وهذا شي حاجة كنفتخر بها. شكرا لكم بزاف. شكرا على المحاربات القدامى اللي متبعيني من 2017، ومرحبا بالجدادات اللي تبعوني عاد جديد واللي عاد زادوا عندنا ما شاء الله جداد. شكرا لكم بزاف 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 بزاف. و هادشي اللي كاين. مهم راه عرفتوا علاش كنهضر بهاد الطريقه؟ لانني نتوما عارفيني ما عندي مع ال bad buzz، ما كندير buzz، ما كنحمل ال buzz. تان كافيه خيري شري، كنخدم خدمتي، ما كيطاقيني حد، ما كنطاقي حد، ما كيعرض عليا حد، ما كندير الجمعة ديال طاقيني نطاقيك صاحبتي. ما عنديش مع هادشي، وانتم كتشوفوا هادشي en direct، يعني نتوما كتشوفوا هادشي سنين هادي. وباش توصلي لهاد النتيجة بدون هاد الخيلوطه كاملة راه شي حاجة كبيرة صراحه، لان بزاف اللي كيبغي يوصل لهاد النتيجة ولا هاد الريلات ولا هاد سميتو اللي كيديروا الملايين ديال المشاهدات، كتكون ضروري ديك ان داك ال bad buzz ديال فهمتوني، دوك الافلام ضروري منهم باش بنادم كيقدر يوصل لمشاهدات كبيره. ولكن الحمد لله كنوصلوها بخدمة ديالنا، واخا سنين، خاصنا سنين عاد نوصلوها، ولكن كنوصلوها بضمير، فهمتوني؟ كما تنقول لكم نقيه. اجيو بعدا بهاد المناسبة وهاد 3 المليون اللي ضربت même pas 24، تقدر توصل حتى 4 المليون. غتشوفوا هادشي معايا في ال live، لان انا غندير لكم live كما وعدتكم البارح. كنت وعدتكم انني نربح 10، دابا غنربح 15 وحده. 15 وحده غتربح السيروم اختي، وعاجي ليا القشيره ديالك، d'accord؟ يوصلك السيروم تاع عندك، ما تخلصي درهم والو، كلشي على نازيهه، d'accord؟ وكلمتي راه ب1000 راجل، هاني تنقول لكم فيها، كلمتي ب1000 راجل، d'accord البنات؟ وننتظركم في ال live مع ديك 7:30 ان شاء الله نديروا ال live. يا ريت نوصلوا 4 المليون في ال live، واو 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 واو، غنديروا احتفال يكون واعر صراحه. المهم غنربح 15 وحده عوض 10، غنربح 15. يلا اللي ليها ليها، وبصحتكم وراحتكم. جاوني بزاف ديال الاسئله، واش كاين برومو في ال site ديال فرنسا؟ d'accord، نقدر نطاقي لكم السيدة ولا السيد اللي رسل لي هذا le message، واش باقي البرومو، واش المحل فيه البرومو. غادي نجاوبكم على هاد الاسئلة كاملة في هاد ستوريا هذا. Alors ال site ديال فرنسا ما فيش code promo، حيت السيدة ولا السيد سولوني على ال code promo. عندكم ال promo direct، ما ديروا حتى code promo، ال promo direct متابليكيه في ال site في جميع les produits، ال collagène، اليس minceur، في ال multivitamines، في les produits كاملين. وجاي واحد ال produit زوين غيعجبكم، d'accord؟ هذا ال produit غيعجبكم بزاف بزاف بزاف، لانه انا عالج لي واحد المشكلة كانت عندي مع بنتي، alors نتوما غيعجبكم. وجايبه منه عا quantité صغيره، لان قلت laboratoire je prends juste une quantité صغيره، و quantité صغيرة تقريبا انا خدت فيها 30% اللي غادي ناخذها ليا انا نستعملها، لانها لاقت ليا، d'accord؟ يعني عالجت ليا مشكل. غادي نخلي لكم produit تشوفوه معايا من هنا لقدام. mais ال site ديال فرنسا راه فيه البرومو، اللي بيتقدم منه فيه البرومو، هنطاقي لكم هنايا. وبالنسبة للناس ديال المغرب راه باقا عندكم البرومو حتى نهار الحد، راها باقا في البوتيكات، ne vous inquiétez pas. في البوتيكات ديالنا فاتحين حتى 10:30 ديال الليل non-stop. عندكم في البوتيكات، دزتو البوتيك القلعة كاينه فيها البرومو، دزتو بوتيك مراكش كاينه فيها البرومو، كومونديتيو من الواتسابات كاملين، عندنا خمسة ديال الواتسابات دابا ما شاء الله، كان l'équipe كتكبر، من ربعه دابا ولاو عندنا خمسه، من جوج ولاو ثلاثه، ربعه، دابا خمسه، لان الطلب كثير بزاف، اللهم بارك، d'accord؟ كاينه في الواتسابات وكاينه في ال site ديالنا alisparis.ma، فهمتوني؟ دخلتوا هادو كاملين، سواء مشيتوا للبوتيك ولا لل site ولا الواتساب، غتاخذوا بال promo، d'accord؟ ال promo ساريه معنا حتى نهار الحد، d'accord البنات؟ profitez-en وبصحتكم وبراحتكم.